يلي تجودت في عم وخال، انطحت ما يرفعك زين النسب. بالدين ربك رفع عبده بلال، يوم النسب ما شفع لابو لهب. لا تنخدع بالحديد اللي ثقال، شيخ المعادن يسمونه ذهب. والحر زايد على باقي الجمال، والعود زايد على باقي الخشب. والخيل عند اهلها مال وجمال، ما يكمل اللي يتحمل بالقرب. اختار في مجلسك بين الرجال، لا تجلس الا مع شيوخ العرب. واحفظ لسانك اللي طال الجدال، لا يستفزك ويعميك الغضب. وتكون ترمي بها وقت انفعال، وتجيك في الدقن ولا في الشنب. كم من قصيرة تكفي عن طوال، كم من طويلة توردك النشب. ركز عيونك على شوك السلال، قدام تكتم على جني الرطب. وضحت لك بالدليل وبالمثال، هذا السلامة وهذاك العطب. واعرف ترى كل شيء للزوال، يا سعد من كان صابر واحتسب.